ازيكم يا شباب، معاكم سيف من قناة سيف برو. طبعا فكرة الفيديو طبعا دلوقتي فكرة الفيديو عبارة عن ان انا كنت في البسين والبحر، وطبعا انا كان ممنوع تصوير في البسين او في البحر عشان يتفقوا حاجة. الامن كانوا هناك قالوا كده، فانا مصورتش. بس قلت انا اعمل لكم اي فلوج بقى بعد كده، عشان بقالي كتير ما نزلتش فيديوهات. واخر فيديو بتاع البسين لما رحت البسين وطلع برضو ممنوع التصوير. طبعا دلوقتي انا مصور فيديو. طبعا احنا سيبنا البسين من بدري، فقلت اريح شويه واصور لكم اي فيديو. فطبعا انا دلوقتي احنا دلوقتي هنروح مطعم. طبعا ده فندق اسمه ازور. طبعا احنا مش المرة دي لما كنا مع خالتي في نادي الأطفال، لا ده فندق أزور. طبعا الفندق ده فيه كل حاجة، وفي مطعم هنروحه كمان شوية. هي دي فكرة الفيديو، هنروح المطعم وبس. وطبعا أنا هستنى عبال ما نروح المطعم وارجع لكم. وأهم حاجة نسيت أقول لكم، أهم حاجة قبل ما نبدأ متنسوش اللايك والسبسكرايب والشير والكومنت وإشعارات. لما نيجي نروح المطعم هرجع لكم. طبعا دلوقتي احنا وصلنا المطعم في مكان ضلمة شوية، بس عادي يستاهل. طبعا احنا دلوقتي هنستنى عبال ما الاكل يجي، فكلمكم شوية وممكن اضيف الفيديو عبال الاكل يجي، فاحسن عشان ما نضيعش وقت اوقف الفيديو. وطبعا انا هوقف الفيديو عبال ما يجي الاكل وارجع لكم. وطبعا للأسف فكرة الفيديو طلعت بايظة خالص. طبعا مفيش فلوس كفاية يعني على كل واحد وعيلته يعني، فخبر حزين يعني. فأنا بفكر في أي حاجة أعملها. فكده أنا جاي معايا قرايبي واخواتي، فأنا هروح ألعب معاهم. بس لما يعني كده لما نيجي في حتة حلوة شوية، طبعا هستنى عبال ما اروح لهم في حتة نور شوية وارجع لهم. طبعا طلع في شوية فلوس يعني عشان ناكل من المطعم جاي. طبعا انا دلوقتي في العربية وفي عربية عمتي. طبعا عمتي وابنها نزلوا عشان يجيبوا السندوتشات وناكل سندوتشات بطاطس. طبعا انا دلوقتي في العربية وبس مستنيهم عبال ما يجوا، ومستنيهم عادي يعني، وأستناهم عبال ما يجوا وارجع لهم. طبعا يا شباب بطاطس مستاذة أوي. ما أظنش دول بات عندهم حاجة. بطاطس حقيقية، بطاطس بتكتر من عندنا يا شباب. بطاطس بتكتر سندوتشات. هي مين مديكي 200 ومين مديكي 100؟ نجلاء مداني 200 و100 من هي نجلاء 111. طبعا معلش عشان الفيديو هيك قصير، ممكن تبقى معاك 11 بس جنيه. ماشي يستاهل. اديها 100 ويبقى معاك 11 جنيه. طبعا دي نهاية الفيديو. اتمنى يكون لو معاك عجبكم. 11 جنيه فتحي حلو او 10 جنيه حتى حلو. لايك سبسكرايب وشير كل اشعارات. باي باي.